السلام عليكم واهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو ده هتكلم عن هاتف اوبو رينو 7 اللي بيجيب شاشة أموليد بحجم 6.43 بوصة بجودة فول اتش دي بلس ودقة 1080 في 2400 بكسل مع كثافة بكسلات 409 بكسل لكل بوصة وأبعاد عرض 20 ل 9. والشاشة بتدعم معدل تحديث 90 هرتز والسطوع بيوصل ل600 شمعة. والشاشة على طبقة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس 5. طول الهاتف 156.8 وعرض 72.1 وسمك 7.6 ووزن 185 جرام. وبيجي الهاتف بظهر وفريم من البلاستيك. وبيدعم الهاتف تركيب شريحتين اتصال 5G وما بيدعمش تركيب كارت ميموري. أما بالنسبة للمعالج فبيجي الهاتف بمعالج سناب دراجون 778G بدقة تصنيع 6 نانومتر وتردد بيوصل 2.4 جيجا هرتز مع معالج رسوميات أدرينو 642L. أما بالنسبة لنظام التشغيل فبيجي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة كولر OS 12. بيجي الهاتف بتمانية أو 12 جيجا بايت رام من نوع LPDDR4X ومساحة تخزين 128 أو 256 جيجا بايت من نوع FS 2.2. أما بالنسبة للكاميرات فبيجي الهاتف بتلات كاميرات خلفية الأساسية بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7. الكاميرا التانية بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2 للتصوير الواسع بزاوية 120 درجة. الكاميرا التالتة بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4 للتصوير الماكرو. تدعم الكاميرات الخلفية البانوراما وال HDR والتثبيت الإلكتروني وتصوير فيديوهات 4K بمعدل 30 فريم في الثانية وفيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فبتجي بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4. بتدعم ال HDR والبانوراما والتثبيت الإلكتروني وتصوير فيديوهات فول اتش دي بمعدل 30 فريم في الثانية. بيجي الهاتف في سماعة مونو وما بيدعمش مدخل السماعات الخارجية 3.5 ملم. وبيدعم الهاتف الواي فاي والبلوتوث 5.2 والجي بي اس والان اف سي. والبصمة بتيجي تحت الشاشة. والهاتف بيدعم الفيس انلوك. وبيدعم الهاتف مستشعر التسارع والدوران والقرب والبوصلة والجيروسكوب. أما بالنسبة للبطارية فبيجي الهاتف بطارية بسعة 4500 ملي أمبير. بتدعم الشحن السريع بقوة 60 واط. بيجي الهاتف بثلاث ألوان الأسود والأزرق والذهبي. أما بالنسبة للسعر فسعر هاتف أوبو رينو 7 نسخة 8 جيجا بايت رام مع 128 جيجا بايت بسعر $420 أو حوالي 6600 جنيه مصري. أما نسخة 8 جيجا بايت رام مع 256 جيجا بايت بسعر $470 أو حوالي 7400 جنيه مصري. أما النسخة ال 12 جيجا بايت رام مع 256 جيجا بايت بسعر $515 أو حوالي 8100 جنيه مصري. ودي كانت كل مواصفات هاتف اوبو رينو 7. لو عجبكم الفيديو دعموني باللايك واشتركوا في القناة وفعلوا زرار الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.